شمشيلة مختها اكتفي من الهوايا ام تأسيس العباية وباكر تخضر لواء ام دكتورة مواجع عدها كشفية ودوايا ام دكتورة مواجع عدها كشفية ودواء بهيدا يا موت شوفتها كانت عافية يا بهيدا يا موت مو كانها ميتة وغافية يا أم محرابي الستار أم ما تحمل قبور بهذا يا موت الما يشوف عيون أمه الما يشوف عيون أمه عمره يتحول سرايا شنو نفع البيت وانتي نايمة بحضن الترايا يما يا كسرة ضلعنا ويا مصابي كظ مصايا ظلمة يا الزهرة غرفتك متيب عز الشباب شنقول بهيدا يا موت ويا الحنين الرايحة يا بهيدا يا موت بالجنة سوي الفاتحة شنو أمي ما بيوقعت عمر أمي ما بيوقعت عمر أمي ما تحمل قبور بهذا يا موت الوالدة الله الله بالأمهات وهالله الله بالآباء الوالدة آية محنة ورحمتي الباري الجليل اللي لو رحتي يا يمه يصبح ويمسي طويل النهار بلا يشوفك متعبة وكلش ثقيل الدنيا ما بيها حلاوة بلا يا الله الوكيل بهيدا يا موت كانت فقيرة وراضية بهيدا يا موت عالمة أمي وقاضية أمي مفتاح الفكر أمي ما تحمل قبور بهذا يا موت هذه أبيات الدعاء ونسألكم الدعاء هونك بظل عزك يا حيل أذاها الضلع لا تمد ايدك عليها خاف أمي تنوجع الزهرة من بستان جنة وفشلة وردة تنقطع لا يرد الدمع ميت ما أوقف ولا وقف الدمي. سورة الكوثر لها الكثير من الفضائل حقيقة لقراءتها لمن يشكو قلة الرزق أو حتى إن كان رزقه موجود لكنه يطمع بكرم الله عز وجل فليكثر من قراءة إنا أعطيناك الكوثر.
لقضاء الحوائج، لشفاء المرضى، فليكثر من قراءة إنا أعطيناك الكوثر. جاء في الأحاديث لطلب الذرية، اللي ما عنده مولانا ذرية، ومو أي ذرية، الذرية الصالحة، فليواظب على قراءة إنا أعطيناك الكوثر بنية طلب الذرية. جاء في الحديث من كان مظلوما ويريد النصرة من عند الله عز وجل حصرا، فليكثر من قراءة إنا أعطيناك الكوثر، تأتيه النصرة من الله عز وجل. من المجربات وأسرار آل بيت رسول الله، يقول من كان عنده حاجة مستعصية وهذه الحاجة حصرا حلها عند رسول الله صلى الله عليه وآله، أي بمعنى أنا أريد لقاء مع رسول الله ويحل مسألتي، ألكو مولانا حل لهذه القضية أنه يصير عندي لقاء مع رسول الله؟ ذو القضية مستحيلة. آل البيت عليهم السلام يقولون لا، إن هذه القضية ما بين يديك، قضية مو مستحيلة. جاء في الحديث من كان عنده حاجة مستعصية وحلها حصرا عند رسول الله صلى الله عليه وآله فليقرأ إنا أعطيناك الكوثر 100 مرة. وبحديث آخر يقول لا 1000 مرة، لكن بشرط أنه يكون عنده فعلا حاجة مستعصية، أنه يوم ما يقراها مولانا بدون فصل، يعني لا فصل زمني ولا فصل مكاني، يعني قعدة وحدة جرة وحدة مولانا يقرأ إنا أعطيناك الكوثر 1000 مرة، يأتيه رسول الله صلى الله عليه وآله ويسمع منه ويحل له مسألته، وذلك ببركة الصلاة على محمد وآل محمد. إنا أعطيناك الكوثر فصلي لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. ظاهر الآية الكريمة أن الله يخبرنا بهالخبر هذا، ألا وهو إنه قد أعطى إلى رسوله الكريم فرد عطية. هذه العطية عبر عنها بالكوثر. المفسرين اختلفوا في ماهية ذلك العطاء وهو الكوثر. منهم من قال بأن الكوثر هي النبوة، ومنهم من قال ولعل هذا مشهور ما بين الناس بأنه نهر في الجنة، ومنهم من ذهب إلى أصل الكلمة برجوعها إلى أصلها لغويا بمعنى الكثرة، أي بمعنى الخير الكثير. إذا نجي إلى فضل من فضائل رسول الله صلى الله عليه وآله، شوية عموا صوتكم. إذا نجي لفضائل رسول الله صلى الله عليه وآله، لفضيلة من تلك الفضائل، يقول إذا قامت يوم القيامة والناس مجتمعين عند باب يوم القيامة، متى يفتح الله لنا ذلك الباب فندخل إلى الساحة الإلهية. احنا بالحديث مو بالخصوص عن القيامة، لا، الاجتماع عند باب يوم القيامة، الناس منتظرين واحنا كلنا وياهم مو بعدين، ننتظر ايش وقت يفتح لنا الله عز وجل لنا هذا الباب وندخل إلى ساحة الحساب. هذا الانتظار عند ذلك الباب هل هو هين أم صعب على ابن آدم؟ كل انتظار بطبيعة الحال هو مكروه عندنا. هسه لو عندك لقاء موعد مع صديق بهذا الشهر وبهذا الحر مولانا، انت منتظره ربع ساعة ما اجاك، تأخر عليك، مو ربع ساعة يا عمي، نصف ساعة، أتحداك إذا يجيك مولانا راح تلاقيه بوجه رحب، مو؟ فالانتظار عندنا شنو؟ مكروه. فما بالك بانتظار أصعب إذا طالب من الطلبة واقف على باب الإدارة ويريد مولانا النتيجة مالته، حتى وإن كان مجد شاطر، لكن ما طول أكو شيء اسمه امتحان وأكو شيء اسمه نتيجة وأكو سهر ليالي وتعب، هنالك خوف في داخله.
الانتظار صعب. اكو انتظار بعد اصعب من هذا؟ اكو. اذا طبيب مولانا يدخل على مريض والحياة عزيزة، شو يقول له؟ حالتك ميؤوس من عدها، ستفارق الدنيا بعد 6 أشهر 5 أشهر. من فضل الله عز وجل انه غيب علينا ساعتنا، هاي رحمة من الله. واحدنا كل سنة يمر على تاريخ وفاته، يمر عليه مرور الكرام. الله العالم، أنا بسفرة بضحكة بفرح بحزن ما ندري، أمر كل عام مولانا أنا على تاريخ وفاتي، لكن أنا ما معين عندي، ما عرفه، وهي نعمة. لكن إذا مولانا عرفته أنا أموت مولانا قبل لا يجي، من شدة التفكير. الانتظار صعب. وهذا مولانا يجي شو يقول له؟ يقول له ستفارق الدنيا بعد 6 أشهر. أنت راح تفارق الدنيا، صعبة. اكو انتظار اصعب من هذا؟ يقول له اكو. اذا سجان يدخل على مسجون يقول له ستعدم بعد 2 ساعات من هاللحظة. كيف به بالانتظار الى ذلك الموت؟ لو جمعت قوى الدنيا وما فيها على استئخار ثانية لحظة من لحظات العمر من هاي 2 ساعات لما استطاعوا الى ذلك سبيل. قضية مستحيلة. ايش عندك من قوة قدمهن ما يفيدن، ايش عندك من جيوش ما يفيدن مولانا. ساعة بعدها هي انتهت. وهذا يجي يقول له ستفارق الدنيا بعد 2 ساعات. انا وياك مولانا هسه بهاللحظة هذه، ولو هذا مو موضوعي، لو يجينا هسه الخبر انت سوف تفارق الدنيا بعد 2 ساعات، ايش راح تسوي؟ راح نبقى قاعدين بالمجلس لو عندنا غير سوالف؟ اللي يريد الصدق يقول لا خليه يبقى بالمجلس لعله يغفر له. لكن هم عندنا حسابات مولانا، فلان حاكي عليه، فلان أنا مطلوب له، فلان أنا مأذي، جاري العزيز كذا، ابن عمي كذا، أخوي كذا. الاعتذار جيد، لكن مرات الاعتذار حتى وإن كان قوي بس ترى ما يفيد. شو وقت إذا كان الاعتذار على جنازة؟